السلام عليكم اخوات، نتمنى نلقاكم بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غنخدموا هاد الخدمة هذه اللي كتجي على جوج غرزات. نبداو دابا على بركة الله. انا عندي هنايا الخيط مبروم على 3 ديال الشعرات والابره نمره 5 باش كنخدم. انا هنا كنت خدمت واحد شوية. المهم دابا غنضرب غرزه في الثوب كانني يلاه غادي نبدا غرزه البداية. نضرب غرزه في الثوب وغادي يكون عندي اما خويط اما تحت نص طوق. خليت جوج ديال العوينات اولا جوج ديال الغرزات اولا جوج دقات، كل واحد اشنو كيقول ليهم. نضرب الدقة الاولى اولا الغرزه الاولى، نضرب الغرزه الثانية، ندور الخيط عندي للجهة اليسريه على حسب كل واحد كيف كيخدم، وغادي نشد في الثوب. غادي نرجع في دوك جوج غرزات بحال انني كنخدم ملاقيه ديال جوج غرزات عادية. نضرب الغرزه الاولى، نزيد الغرزه الثانية. نتمنى ان الصورة والشرح يكون واضح. انا كنحاول انني نخدم بشوية باش يكون واضح للمبتدئات. نضرب دابا غرزه في الثوب، نعاود نرجع في دوك جوج الغرزات كما قلت لكم بحال كنخدم الملاقيه. لاول مرة كتشوف القناة وبغات تعلم الرنده اولا لاي صنعه، ترجع للفيديوهات اللي قبل اولا تنزل لتحت لصندوق الوصف، غادي تلقى الدروس الاولى ديال تعلم الرنده، يعني من الصفر من البريم. نعاود نضرب دابا غرزه هنايا في الثوب. عندي انايا دابا هنايا خدمت ثلاثة، مشيت وجيت ثلاثة الخطرات كما كتشوفوا. الضربة الرابعة انا غادي نحبك الخيط عندي، شوفوا كيفاش داير. غادي نحبك الحبكة الاولى، نزيد الحبكة الثانية، صافي غنكتفي فقط بهاد جوج حبكات. وغادي نضرب غرزه في الثوب. ردوا معايا البال دابا كيفاش غادي نشد. غادي نجي لهاد الغرزه، كاين عندي جوجات، غنشد في هاد الاولى اللي من جهة الثوب وغادي نضرب فيها غرزه ونرخي الخيط غير شوية، ما يكونش واسع بزاف وما يكونش ليا مزير بزاف، باش منين نضرب دابا غرزه في الثوب نرجع نخدم فيه داك الخويط جوج غرزات. يعني دابا هنايا بحال انني يلاه غادي نبدا كورميطه اخرى، جوج غرزات، وغادي نضرب غرزه في الثوب، نرجع نخدم دوك جوج غرزات عاوتاني. نضرب الغرزه الاولى، نضرب الغرزه الثانية، حيد هاد الخيط اللي كان مسالة ليا، نضرب الغرزه الثانية، نضرب دابا غرزه في الثوب، نعاود نرجع فيهم كيف ما قلت لكم. يعني تردوا البال غير امتى غادي تحبكوا وما في الوسط، يعني بحال كديروا الملاقيه ديال جوج غرزات. نضرب غرزه اخرى، يعني في نفس الوقت نتوما كتحسبوا الغرازين اللي كتضربوا في الثوب باش ما تجيكمش الكورميطه وحده كبيرة على الاخرى. نضرب دابا غرزه اخرى، نرجع في دوك جوج غرزات، نضرب دابا غرزه في الثوب. كما قلت لكم بالنسبة للمبتدئات نحاول ما نشدش بزاف في الثوب، ونحاول نحافظ على المسافة ما بين الغرزه والغرزه باش تكون عندي الخدمة نقية. نضرب غرزه في الثوب كما كتشوفوا، هذه هي الغرزه الثالثة. دابا غادي نمشي ونرجع فيها 1 2 3، 1 2 3، عفوا هذه هي الغرزه الرابعة عندي. ندور الخيط كما كتشوفوا بشكل دائري وغادي نحبك الحبكة الاولى، نعاود نحبك الحبكة الثانية، وغادي نضرب غرزه في الثوب. كما شفتوا من ورا فاش كنحب كنضرب غرزه في الثوب كنجي لديك العين اللي عندي الفوق في دوك الحبكات، جوج حبكات، يعني كنشد في الحبكة اللي قريبه للثوب، كنقز وحيده وكنشد في وحده. كيف ما قلت لكم داك الخويط يكون مرخوف، المهم القدر فين يجوني فيه جوج غرزات، ما يكونش واسع وما يكونش عاوتاني مزير بزاف. نعمرو بجوج غرزات ونضرب غرزه في الثوب ونخدم دابا جوج غرزات اخرين. عفوا، صافي كنبقى غادية بهذه الطريقة هذه.